الحائط، يشقر يا البهنجر، يركض بس ويشقر. ألا يزقر يزقر. Game over. Thank you, thank you so much. والله الله يسعدك. خزعبلاتي تحققت. الحين انا اقول Thank you. الخزعبلات تتحقق هناك. يشطب. قبل كان وايد على كل شيء اصلا. ياي ما احلى الاسد، تكونوا بعدكم فاتحين وتفتحوا بالنهارات وينزلكم هيك الاسد هيك عم يركض، بتحسوه بتحسوه غير عن بالليل، صح؟ هو في كل وقت بتحس حلو. الدعم بهيدا الوقت غير بالليل. غير. بكون رايق، ما في شيء، رواق. رباعي رباعي. Game over. Thank you مخفي، thank you، الله يسعدك والله، شكرا. شفتي الحين صار لازم تحفظينها. غضب فريل دهس فرشعري هشقر. مستحيل. وين يا هافنزر يا الجهفزر يعني. خلص انا بقول انه انا بدي اشوف الاسد، ما شفت بس بدي الاسد. الأسد. ينزل. عليكم السلام، هلا والله، اهلا هلا. وين عايشة انت؟ بعدك بدبي؟ حاليا اي بدبي، بس انا مو عايشه في دبي، انا عايشه في قطر، بس الحين جايه دبي بخلص كم شغله وبرجع قطر. انت من وين انت سمر؟ انا بحرينيه، من البحرين. اه ما شاء الله، ما كنت عارفة. لا انا من البحرين بس عايشه في انت قطر. فكرتك شيء هيك أردنية ولا شيء هيك؟ لا لا، بحرينيه. اه تشرفنا. شرف لي. هلا ونا، هلا هلا يا حلوين. لانه ما تحكى وياكم بحريني، انا لو بتحكى بحريني ما ينفهم. ما حدا بيفهم عليك. ما راح تفهمون، عشان كذي تشوفين. في حب بقلبك؟ لا هو اذا لا احنا حكي البحريني شوي. مين عم بعلق، انا ولا يوجد هي؟ حب بقلبي، ايه احب نفسي ثم نفسي ثم نفسي الى ان ينقطع نفسي. حب نفسك يا عمري، برافو. اهم شيء الوحده تحب حالها. جيش عم تكرن، thank you. Game over، thank you. AS، thank you. يلا بدك شيء يا حلوه؟ سلامة قلبك. يلا see you. سلامة قلبك يا قلبي، see you. كثير عم بتعلق ولا انا اللي معلقه؟ ما بعرف، ما ندري ما ندري. Game over، thank you. طب انا هلا بعدني فاتحه، بالليل في بقى يعني ليش بتستعجلوا على رزقكم؟ الوحده فاتحه هلا بتقولوا لها حتفتحها بالليل. روحوا جيبوا لي جويد وقولوا له رنت بيك، خلينا نلعب مع جويد، اجواءه حلوه. يا قاضي الحاجات اقضي على زوجي، ولك امين. شو عامل لك جوزك لبدك تقضي عليه؟ Guys روحوا عند جويد قولوا له رنت بيك. Bésame mucho. كتير حاسة لمعة، حاسة وجهي وراسي وشعراتي مش ظابطين مع ال outfit ابدا. لابسة sport. Bésame bésame mucho. هات نلعب مع هيدا بضحك. يا hi، كيفك؟ أهلين، شو غيرتي اسمك؟ هاي الحساب جديد؟ لا ما مغيرة انا كنت الاسم. بلعب معك اسمي رين خوري. كيفك، منيح؟ بخير منيح، شو اخبارك؟ عاملة ايه؟ الحمد والله عاملة حلو، انت؟ والله بخير الحمد لله. هلا وعيت؟ وعيت قوي قوي. ايه يا عمري، تلعب جولة؟ يلا جولة، يا دلي يا دلي، يخرب بيتك ما اجملك. شيرتك بيس يا حلوين. نلعب جولة من أحكام أنا وأبو داوس. إيه؟ من أحكام، يلا. أبو. ابو عيال داوس. ستة تكبيس. ابو دواس مو ابو داوس. ابو دواس. ابو دواس، من وين انت؟ انا من المدينة، من قلبك. من قلبي انت؟ اي انا من قلبك. يا حلو قلبي. بالعافية. والله. مطرح بالعافية، مطرح ما يسري يمري. Thank you. شو تغديت اليوم ابو دواس؟ مكبوس دياج على قول ابو مطلق. اوه حلو، طيب المكبوس دياي. Guys، هشرة بقرة، هجرة بقرة، أسد، لا شو هجرة بقرة، شي أشقر عم يركض وبيطلع صوت. شو هو؟ شو هو؟ شو هو اللي بيركض الجاموسة. ولونه أشقر وبيطلع صوت؟ القاموسة. شو قاموسة يعني؟ أسد. شو تاكلي انت؟ انت في مطعم دلوقتي؟ ايوه. لا دحين في دعم جاموسة. عن جد؟ لا انا ما بحب الجاموسة، بحب الاسد. في اي أنت شو مطعم انت؟ بتحب؟ ما شاء الله. لا انا بحب الاسد. انت كمان؟ كلنا بنحب الاسد. مين اللي ما بحبه للاسد؟ شيرتك بيس. هلا شو عم بدي أعمل؟ بتتغدي؟ عم باكل شو عم ملوخية بتتغدي؟ ورز. ملوخية ورز. بالعافية، مسرح ما يسري يمري. Thank you. اوه iPhone لدينا معنا 17. لليوم. مبروك مبروك iPhone 17. مسيو رامي. Hi monsieur، اشتقت لك انا. وانا كمان والله. صحتين. قلبي كرم. Game over. Thank معنا لليوم. اليوم Game Over قاعد عنا. الله يسعدك يا Game Over، thank you. ايه ايه ابو دواس. ها ايه. شو؟ شو ما شو؟ شو بك؟ Bésame mucho. اطيب شيء هون الملوخية الصراحة، كثير بحبها. عافية. بتحب الملوخية انت؟ Game Over، thank. موت في الملوخية. وعلى نغمة حب وحنية وغنى صوته أثر فيا، أسمر والدبكة بتحلاله وريحة لبنان بمواله، أغنية لبنانية لبنانية. بالعافية بالعافية. ماشي. الآن أنت فين؟ أنا بالكافيه. بأي عم بلد؟ بتغدى. أنت أنا بلبنان ولا بلبنان. برا؟ بلبنان. حلوة لبنان ما شاء الله. أنا أشوف لبنان منورة، أنا أشوف لبنان صايرة زي القمر. أهرب على فين؟ بيدور عليا، بيدور عليا. أهرب على فين؟ أخش من تحت عب الباب. هلا مرحبا يا لبيه. احلى من يطلع معايا. يا عمري عم بتصورني؟ احلى من يطلع معايا. عم صورك ونزلك سناب كمان. احلى من يطلع. طيب يلا انا حانزل، okay انتبه على حالك. بالعافية. يلا موفق، الله يرزقك. موفقة. يلا والله يرزقك. شو تغديتوا اليوم؟ شو عم تعملوا؟ أي ساعة وعيتوا؟ ورق دوالي شو يعني؟ شو يعني ورق دوالي؟ ما تقولي لي عم تاكلي انت كمان. صح صح. شو الاخبار؟ وينك؟ وين طالعه؟ انا في دبي. thank you. شو عم تتغدي؟ صينية دجاج. ايوه شو عم تاكلي؟ ملوخية. اختي بس انا على الملوخية بحب انا ملوخية. اعمل اطيب ملوخية. ليكي انا كمان بحب ملوخية بالبيت، بس هون بيعملوها كتير طيبة، كأنه عم باكل ملوخية امي. ايه صحتين، في محلات صح شاطرين. وينك انت ما عم تبيني يا بنت الحلال؟ شو حابة عشقانة يعني؟ عشقانة؟ كل اللي ما عم بيعشقوا هيك بفتح live. حبيبتي. ايه طبعا. لا ولا انا، لانه بلشوا مدارس كرمال هيك. اي شو عدا ما بس انت بدها ما عم دايماً. شوفك. انا كل يوم بالليل قليل ما افتح بالنهار، بس اليوم لاني طلعت قلت يلا. ما انا عم بفتح، ما عم بفتح هالثلاث ايام، وكنت بالكويت ما فتحت. اي شفت عندك شيء من فكرمال هيك. لا خلص thank you علي، thank you. شكرا شكرا. لك فاتحين جولة شبكهم. انتوا مو شايفين الجولة؟ ايه شو بتخبرينا كيف الطقس بدبي؟ هلا بلش يتحسن، يعني هلا على الشهر الجاي بتصير كثير احلى، بتصيري بتقدري تقعدي برا. هو احلى شيء دبي شهر 10 10 و11 وشهر 11. بجننوا. ما الك جاية جاية انت لازم تجي. بس انت بس تجي ما بنشوفك، بتتبخري، ما بنعرف امتى اجت ولا بنعرف. ايه والله. ولا بنعرف امتى راحت. لازم نشوفك، انت ما عم تنزل على لبنان. حاسه انا فاتحين video call. عن جد. guys score مع بعض triple. هايت علي اختي. يلا يا انا وعم باكل ينزلوا الاكلات مريحين، انا ومبسوطة. المشكلة اليوم اول مرة بلاقيكي رايقة، مش عم بتهايتي، هدوء. عم باكل عم باكل، ما بيلبق لي الهدوء صح؟ لا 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 ما بيلبق لك، لازم تضلي تهايتي انت. بالعادة انا وياها والله بنتقبر تقبير. ليكي ولي احكام جلد ترجمة نفسي، قولي انا حاربح، انا وريقه حاربح. هلا شوفي شكرا بكرة اسد عم ين عم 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 يركض. شوفي ما كثير تكوني واثقة، لانه يعني انت ما بتعرفي مين في عندي وانا ما بعرف مين في مين في عندك. يعني شوفي شوفي، ها رد عليكي فورا فورا فورا. سويتش وين؟ حيك يا سويتش وين. بقى هلا بدك تقومي تنبزي انت يا baby. بدي نفس كمان. ايه جولة ولا جولتين حبيبتي مشان نعرف كنا نلعبك. صحتين رمرومتين. لا بدي اسألك رامي معك والله العظيم. هي حد نازل غطس عم ياكل. نوي شو طيب الملوخية حموت. نصحان رامي كمان. مين، رامي ولا انا وليه؟ رامي، رامي مش انت. Sorry، خلص ما عادش بدي اكل. لك مو انت، كلي يا عمري، كلي يا حبيبتي، مطرح ما يسري يمري ومطرح ما يبني أسس. ليه حسيتك عم بتلطشيني؟ لا والله سأليه، امبارح طلعت معه لقيته، حسيته شوي مسحب. امبارح لعبت انت وليليا. شفتي بتضلي انت بتظني كنت فاتح بالعالم. Live؟ بحس ضيق خلقي، حسكر live انا. ردي علينا، ردي علينا، ردي علينا. شو هيدا؟ شو هال score هذا؟ شو هال score؟ ما عندك شيء؟ صح، معك حق، ما عندي حدا. خلص انا راحت ايامي، بحس ايامي راحت. والله يعني بدك تشوفي، بدك تشوفي وضعك، بدك تلحقي حالك. الوقت مش للحب والمعشقة، مش للحب والمعشقة الوقت. هيك قولك لشو بتحسي؟ كخبرتك ليليا شو بتحسي؟ هلا كله الوقت انك انت تضلي دايرة بالك على حالك، على اللي حواليكي، على انت كيف بدك، شو بدك تعملي، شو بيجيكي وارد، شو بتحطي، وين بتصرفي. هيدا اهم شيء. ولا معك حق، بتعرفي ما في شيء بيفيد بالحياة الا هيدا الشيء. الا جيبتك بس. صح. بدك تروحي تتهني بالاكل ولا بدك تلعبي جولة ثانية؟ ايه. لا روحي يلا. يلا يا قلبي. Bye حبيبتي. شوف bye. Bye. ضيق خلقي. كل ملوخية كتير طيبة، ولا شكلها طيبة، بس الباستا تبعها ليه ما قلت لي تفضلي؟ نسيت. نسيت؟ ليه ما قلت لي تفضلي؟ صراحة ما عبالي العب مع حدا، ما عم بحب العالم، ما بعرف شو بني، ماني ما حابة العب مع حدا. بده يدعمني يدعمني بدون جولة، واللي ما بده يدعم احسن. عبالي اسهر، وين بدنا نسهر هيدا ال weekend؟ Sorry معلم، معلم. شو شوابت؟ Sorry بدي 7 Up. By the way بدي اقول لكم شيء، وحياة الله مين ما عم بشوفني معلقة معلقة، عم بيقولوا لي معلقة. ايه هلا طلع. ايه عم تعلق، بدك تفوتي جولات.